ستي الحمد لله على السلامة يا ستي، يا روحي يا ستي. انت يا بت مطرشتي نايمة على ودانك، ما بتفتحيش قوام ليه؟ ان فتحت في نافوخك طاقة. اصل بس يا ستي فاضي بس غلك ما دقتيه. ساعتين اضرب الجرس واخبط وارقع وانت ولا معبراني ولا حاجة. حقك عليا يا ست. جاب كسر حقك. هو مدام الحال في البيت ده معوج هتبقي انت اللي عدلة؟ ابوس راسك يا ست. لا راسي ولا رجلي، جاك وجع في راسك. خدي اترزعي. اترزعت يا ست. خدي لو انك ما تستاهليهمش. اها خدي. ليه بس يا ست؟ دول حلوين خالص، تعيشيلي يا ست. بقى يا خاينة لا تبعتيلي جواب تحكيلي فيه عن احوال ستك ويا سيدك. عايشين ازاي؟ عاملين ايه؟ ما خلفوش لحد دلوقتي ليه؟ ما سألتهمش يا ست. ايه امال انا جايباكي هنا تعملي ايه؟ جاتك نيلة في خيبتك. خدي الشنطة دي طلعيها لي اوضة النوم. اوضة نوم ستي ولا اوضة نوم سيدي؟ يا نيبتي لهو كل واحد فيهم بينام في اوضة لوحده. الموضة كده يا ست. ها اتاريهم ما بيخلفوش، ولا يمكن ناويين يخلفوا لاسلكي. قطيعة الواحد دمه فار، واظن كمان لا بيتخانقوا مع بعض ولا بيتناقروا. ابدا ابدا يا ست. كبد يا بنتي، ما هو الخراب جاي من هنا. ازاي يا ست؟ هو الراجل ان ما كانش يتخانق مع مراته والست تتناقر مع جوزها يبقى فيه ما بينهم عمار، يبقى فيه حب. الخناق والنقار دول فيتامين الجواز. الشطة والفلفل هما اللي بيشعللوا الحب. اسأليني انا مدوبهم 2. بالشطة والفلفل يا ستي؟ امال طب ده انا وابو سامية كنا نتخانق في اليوم 3-4 مرات. اصبحه وهو يمسيني، اغديه وهو يعشيني. ما كنتوش بتفطروا يا ستي؟ كنا نفطر ونتسحر يا بيت. اسأليني انا مدوبهم 2. لكن ستي وسيدي هيتخانقوا بسبب ايه يا ستي؟ ما دمت انا موجودة هتتخلق الاسباب. ده انا مصيبة